ما نعرف قدروا يقولوا لي ال formation تاعك غاليه. ال formation تاعي غاليه، انا investit فيها، صرفت عليها، شريت لها ال matériel الصحيح و matériel غالي. واكثر من هذا كاين بعض المتربصات اللي ربي يغفر لهم ان شاء الله، كي يحضروا يخسروا لي matériel. مثلا هنا شوفوا هذه راهي مخسره، شكون اللي خلصها؟ اكيد انا. مثلا هذه شوفوا هذه كسروها لي وخسروها لي، هذه كيفاش تتكسر وشكون اللي يخلصها؟ اكيد انا. هذه من ال matériel. طبعا وفرت لكم matériel صحيح وغالي، وكامل راكم عارفين les prix، حطوا لي كامل les prix تاع les machines. عندنا la surjeteuse اللي vraiment تانيك غاليه، تانيك هنا قريب ما كسروها لي البنات. واكثر من هذا عندنا la chaudière. Alors انا نقول لكم يعني كلش بقيمته. الا تعلمتي formation وما استعملتيش ال matériel ما كيديري والو، كلي راكي ترمي في كيما نقولوا كاس مكسر. Voilà، يعني الا ما تستعملتيش ال matériel، الدورة اللي ما فيهاش التطبيق لا تعتبر دوره. ولا واش رايكم البنات؟ هذا الفيديو اللي نديرو قدام البنات اللي يقراو عندي، ولا واش رايكم؟ اكيد عندك الصح، لانه هذه الدورة حنا جينا استفدنا منها ولقينا كاع ال matériel في بلاصتو، لقينا ما شاء الله. يعني من الاحسن انهم يحافظوا على هذا ال matériel باش يلقاوه هما يعاودوا يرجعوا دوره واحدة اخرى ان شاء الله ثاني يلقاوه هكا. ان شاء الله ان شاء الله. استاذ، عندنا استاذه معنا في المتوسط. اي الله يسلمك تعيشي. لا لا، الدورة ما شاء الله تعلمنا منها واستفدنا منها، وما نشوفش انا غير الثمن الغالي ولا، بالعكس الثمن في متناول الجميع. وانا كي نجي نشوف للثمن انا خطره اخرى راح ندخل اكثر من هذاك الثمن. الحمد لله. شكرا. انت يا غاده من جيتينا من الصحراء. كانت دوره ما شاء الله حق، وكانت دقيقه، كان ال patron تاعها دقيق. هذه هي الكلمة جيده، يعني الكلمة اللي نحوس نوصل ليها. نعم كان دقيق جدا. دخلت دورات اخرى بصح هذا كان كما نقولوا دقيق جدا، دقيق وسهل، وكان في نفس الوقت نظري وتطبيقي. تطبيقي. انا كان الوقت ثاني ما كان فيه شوية forçage، بصح كان كما نقولوا من 9 لل5. شفتي يعني زدت لكم من وقتي بلا ما حسبتكم، وزدت قلت لهم اقعدوا حتى العشية. L'essentiel يا كي تشوفي السعر، مع انه كي تسمعي زعما السعر هكذا غالي وهكا هذيك la somme يجيك صح بالك غالي، بصح ما كي تدخلي تشوفي المحتوى تاع الدورة وكيفاش طبقتي هذيك ال somme هذيك هي. Voilà، وزيد بالك تجيك قلبي كاع. هذيك هي. وزيد en plus que ça اكثر من هذا استاذه ام ياسين المتمكنه، قولوها وعاودوها، متمكنة. السهل الممتنع، السهل السهل الممتنع، يعني نبسط لهم الامور. قولي لي كنتي داخله قلتي لي كنت خايفة، يعني نبسط لهم الامور بواحد الطريقة. واكثر من هذا الطاقة الايجابية، الطاقة الايجابية بالدراهم ما تشوفهاش. هو الصعيب هو اللي معقد في les كاع، كي يخدم انا هكا يبان جياحه. Ça fait plaisir والله. شكرا. كلمة انت قلتيها لي ديك النهار، واش قلتي لي؟ قلتي لي انا نخيط، بصح كي دخلت عندك حسيت عرفت روحي بلي ما نعرفش نخيط. Voilà، يعني كيما يقولوا تحبي تتعلمي مليح تخلصي مليح. حاجة باينة.